Tu n'as pas l'air d'être un génie. الله يا بنيتي، الله الله يا بنيتي الله. تعرفي اش كاين dans tous les métiers du monde. كنت قلتها شحال هادي وغنعاود نقولها، انا راه كنعرف جراحه، جراحه، c'est-à-dire مع 7 الصباح هي راه جالسة كتفتح شي قلب. نهار هي نهار لا راجلها كيخمج لها الوجه في الصباح مع 6 الا ربع ملي كيكونوا غاديين كيوجدوا راسهم. نهار هي نهار لا كطلع لي الدم كيخمج لها الوجه بتصرفيقه، كتمشي بخنوجه تنخصيصها كتفتح، كتعيط لي انا مع 6:30: il m'a frappée encore. يلا، وملي قصحت معاها ما بقيتش بغيت تهضر معاه، صافي بغيت نلقى لها شي حل. المهم ما تفرتكش داك العش ديال الفيلا والدراري كيقراو في les écoles واعرين، الشيفور الاول، الشيفور الثاني، المربيات، فهمتي؟ ما بغاتش هي، قالت لك انا لقى لي شي حل باش ما نبقاوش نطابو انا وياه ويخمج ليا الوجه، ولكن باش تقولي لي نهز حوايجي ونمشي، لا. ياك عندك فلوس؟ اه، فلوس شيطان. Donc encore une fois، القراية و les diplômes ما عندهم حتى علاقة بالوعي، ما عندهم حتى علاقة بالشخصيه. راكم غالطين، ما تبقاوش يسحب لكم راه حيت شي انسان قاري راه كيعرف يخدم بصلاحو. Ça n'a rien à voir. كاينين اللي قاريين و tellement برينيين في القراية وفي الخدمة كيعرفوا يخدموا مزيان، mais الاغلبية ما عندهمش هاد la faculté في حياتهم الشخصيه.